السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيه. سمحوا لي شحال هذا ما لحت والو، والله الا كاين الخدمة موجودة وال pièces كيكملهم وكيخرجوا مع العكز وصافي العكز. كي دايرين؟ كلشي بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم واحد التكشيطه ديال الورده، ها هي. والله الا العكاز باش نصور شي حاجة راه شوفوا ما شاء الله كي دايرة، خدمة متقونه على شعرها. هي الاتجاه الاخر، شوفوا كيفاش دايرة. هي من الكول فيها ما شاء الله ثلاثة الوردات. الثانية جات مع تحت الحزام، هاد الثانيات هما، وجاو الثالثين لتحت هاد الركبة ها هما، وهذا باش الكمام ها هما الكمام. الكمام جات فيهم ورده الفوق، يعني جات بحال هكا. هما هي الكمام، هي الورده ديالكم. هو الكم عريض تبارك الله، فيه شي 37 سنتيم هكاك، 36 سنتيم، لحقاش فيه شي 64 كامل هكا داير. الكم الاخر هادو السنينات ديال جوج كامل دايرة بيهم، والملاقيه ديالها. الخدمة ما غاديش نقول لكم الخدمة تبارك الله راهم قدام عينيكم. هذا هو الفوقاني كامل، نوريكم التحتاني ديالو. حقاش هادي تكشيطه، ها هو التحتاني col V، جاو فيه 4 دقات والسنينات لاقات، هما لاقات لاقت فيهم واحد تقريبا واحد متر. هما وجا من تحت عاوتاني ديك 4 دقات والسنينات حتى الفتحة، والكمام. الكمام راه قد العرض ديال الفوقاني وفيه غير 4 دقات والسنينات، ولكن الخدمة نتوما كتشوفوا الخدمة كيفاش دايرة. وجات فيها حتى هي الملاقيه، وهاد العقاد البلديين، وبالصم راه صم ماشي صم عادي، ما يكحال ما والو، الصم من ال qualité المزيانه، لان الخدمة كلها qualité مزيانه، لا في العقاد ولا في الحرير ولا في الخدمة ولا في كلشي. وال finition هانتوما شوفوا ال finition كي داير، ال finition ديال الطوق عاوتاني كيفاش داير. يعني كلها ال finition هو كلشي. راه كنقولها لكم ونعاود نقولها لكم، يعني راه حتى من الداخل هانتوما تشوفوا، شوفوا الداخل ديال العقاد، شوفوا كيفاش داير، كلهم fini، كلهم صوب، كلهم قد ما شاء الله. راه هما راه deux pièces، الفوق التحت، الفوق الفوق ديال الورطة، يعني غيجي بحال هكا. ها كيفاش غادي يجي، ها هو يجي بحال هكا. غتجي الفوق هكا، غتجي بحال هكا وتجي عليها المضمه. هانتي بحال هكا غادي تجي في اللبسه، يجي داك التحتاني ويجي اللي الفوق. هادو راه ورده حدا حزام، وعاده باش حدا الطوق في الصدر، يعني حدا من الكتف غتجي هاد الورده في الطوق هكايا، وتجي الاخرى بحال هكا. غتجي في الطوق حتى هي بحال ما شاء الله، جات غزاله. وما تنساونيش بالكومونتيرات ديالكم والراي ديالكم، واش عجباتكم واش لا. وشكرا، الله يخطيكم على المتابعة. ما تنساونيش بال like والاشتراك، كومونتيرات باش نشوف الراي ديالكم واش عجباتكم ولا لا، والخدمة وكل شيء. يلا بسلامه عليكم، تلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله.